السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وفي اتم صحة وفي اسعد حال دايما يا رب. ولو سمحتوا دوسوا مشاركة واعملوا اشتراك واعملوا لي لايك وشير وكومنتات. اكتبوا لي في التعليقات كل حاجة عن علاقتكم وعاملين ايه وطمنوني عليكم، لان بجد بحب اقرا تعليقاتكم جدا. وزي ما تعودنا دلوقتي معانا رسالة حب جميلة، رسالة رقيقة قوي فيها مشاعر صادقة كتير. رسالة من حبيب بيحب حبيبته لكنه زعلان وندمان وحاسس بشوية مشاعر كده، نفسه يعبر لها عنها. الرسالة دي بيقول لها فيها: أنا آسف، أنا آسف إن أنا ما كنتش الشخص اللي انتي تستاهليه. أنا عايزة أقولك إن أنا حاسس إن أنا غير جدير بيكي. انتي ملاك، إنسانة كويسة جدا، إنسانة ما فيكيش غلطة، بتحبي بجد، مستعدة تضحي علشان اللي بتحبيه بكل حاجة. كنت بتحسسيني انك مستعدة تضحي بروحك علشاني، انك مستعدة تحميني او تعملي اي حاجة نفسي فيها واي حاجة تخليني سعيد. لكن للأسف انا ما كنتش الشخص المثالي او الشخص اللي يستاهل التضحية دي. وده بجد اتأكدت منه لما تعاملت معاكي. اتأكدت ان انا قد ايه كنت شخص اناني، شخص ما يعرفش حاجة عن الحب. يعني اتعرفت عليكي من باب ان اتسلى، من باب ان اضيفك لليستة علاقاتي، تحطي كده اسم ورا، يجي بعد كل الاسماء اللي انا عرفتها قبل كده. واحدة اما اقعد وسط صحابي وسط قرايبي اقول انا عرفت 6 بنات 7 بنات 8 بنات. كنت بزودك كده على عدد البنات اللي انا عارفهم. لكن اللي حصل ان انا شفت نفسي شخص واطي، ان انتي كنت بتتعاملي بكل براءة وبكل طيبة، بحسن نية قوي، وانا كنت شخص خسيس. ما قدرتش قيمة الحب ده، ما قدرتش قيمة براءتك وطيبتك معايا. كان كل همي ان انا اخد بس، عمري ما فكرت ادي، او ما عمري حتى ما فكرت اشوف ايه انتي بتعملي معايا كل ده ليه، وازاي واحدة بتعمل معايا كل ده انا افكر ان اذيها او اضحك عليها، او اني حتى ما بدلهاش الحب اللي هي بتحبهوني، ابدلها بنفس الحب وبنفس المشاعر. ازاي واحدة طيبة ومستعدة تضحي كده وانا عادي اضحي بيها؟ انا كنت نادل جدا معاكي، كنت انسان اناني. يمكن دلوقتي ضميري صحي وبحاول ان انا اكفر عن غلطتي وانك انت اعتذر لك يمكن تسامحيني. لكن عارف ان انت لا يمكن تسامحيني، وده حقك وما اقدرش الومك عليه. لكن انا نفسي قبل ما انت تسامحيني انا اقدر اسامح نفسي، اقدر انسى كل اللي انا عملته معاكي واللي عملته فيكي. ما تعرفيش انا بتوجع قد ايه لما بفتكر اللي كان ما بيننا، وافتكر ازاي وجعتك وازاي قسيت عليكي وازاي كنت نادلة قوي كده معاكي. انا عارف ان انتي لا يمكن تسامحيني، بس اللي انا عايزه اقوله لك ان انتي بجد غيرتيني، خلتيني انسان تاني، خلتيني ابطل حكايه ان اخد الحب لعبه. احلفلك بإيه اني بطلت العب بمشاعر اي واحده واقول لها بالكذب اني بحبها واعشمها بالجواز وان احنا هنعيش عيشه كويسه واحلم معاها بحلم البيت والعيال والاسره. بجد بقى انتي صحيتي فيا ضميري اللي كان تقريبا مات. انت جيتي وخلتيني قفلت على كل الحكايات اللي كانت قبلك، وان ما يبقاش في اي حكاية تانية بعدك، لانك انت بقيتي الحكاية الوحيدة الحقيقية في حياتي. انت بقيتي الحب اللي بجد بندم ان انا خسرته، واللي عارف ان انا لا يمكن اعوضه في يوم من الايام. ولو حصل واتجوزت واحدة ولا حبيتها، اكيد هيكون القدر حطها في طريقي عشان تخلص طارق وطار كذا حد زيك من البنات. بس يمكن البنات التانية مش حاسس نفسهم بنفس عقدة الذنب، لان مفيش واحدة فيهم كانت بتحبني بصدق قوي زيك. مفيش واحدة فيهم كانت مستعدة تضحي بروحها وبحياتها علشاني زي ما انت ما كنت بتعملي. ده اللي وجع ضميري، وده اللي مخليني مش عارف انام، ومش عارف ابطل تفكير في اللي انا عملته معاكي. كل اللي طالبه منك انك تسامحيني، ولو ينفع تديني فرصة تانية صدقيني انا عمري ما هضيعها.
ومش هخليكي تندمي ابدا عليها، لان انا نفسي بقيت شخص تاني، بقيت انسان تاني غير الانسان اللي انت عرفتيه، غير الانسان اللي ضحك عليكي وخدعك باسم الحب. صدقيني انا ندمان على كل الخسة والندالة اللي انا كنت بتعامل بيها معاكي. ندمان على كل لحظة كنت ممكن اديكي فيها حب بجد وحنان وما كنتش بعمل كده. ندمان على كل لحظة حلوة اديتيهاني قصادها انا غدرت بيكي وخدعتك. انا انا لو طول دلوقتي ان انا احط روحي قدامك علشان تسامحيني هعمل كده. لو طول ان انا اديكي خنجر واقولك اضربي بيه قلبي اللي كان سبب في عذابك هعمل كده ومش هتأخر. كل اللي انا عايزه منك انك تسامحيني، وجربي بجد مش هتندمي. انا بقيت شخص تاني، شخص اتولد على ايديكي من جديد، شخص عرف يعني ايه حب بجد، شخص عرف ان احسن مشاعر في الدنيا واحلى مشاعر الواحد ما ينفعش يضيعها هي مشاعر الحب اللي بجد اللي بتيجي من قلب طاهر وقلب بريء زي قلبك. قلب ما بيعرفش في الحياة غير ان هو يدي وبس، يدي من غير مقابل. وما ينفعش بعد كل اللي عملتيه ده يكون ردي عليكي ان انا اخدعك واغدر بيكي. انا اسف، وانا عارف ان كلمة اسف كلمة قليلة قوي على اللي انا عملته معاكي، بس عشمان ان انتي تسامحيني. وصدقيني انا لسه بحبك، او بمعنى ادق انا دلوقتي متأكد ان انا بحبك وما ينفعش ابدا احب حد غيرك، ولا عمري هبص لحد تاني غيرك. سامحيني، وعايزة اقولك انك بقيتي اغلى عليا من نفسي بجد. ولو سامحتيني هتبقي بالظبط اديتيني الحياة من جديد، زي ما انا اتولدت على ايدك من جديد هتكوني اديتيني فرصة تانية ان اعيش كبني ادم بجد مش كحيوان. سامحيني. وبكده تكون انتهت رسالتنا النهاردة، رسالة من حبيب واضح جدا ان هو ندمان. ربنا يقبل توبته ويقبل ويحنن قلب حبيبته عليه. السلام عليكم، واستنوني مع رسالة جديدة.